هو هنا في السؤال ده هم حاطينه في الاكزام اللي هو initial metastatic deposits في الليفر are best indicated by وجود ميتاستاسيز ايه في الليفر زي الصوره دي كده ايه اكتر حاجه ايه تدلل عليها في الانزيمز في البروتينز. فهل انكريز بالليروبين، هل ديكريز سيرم البومين، هل الالكالاين فوسفاتيز. هو كاتب ديكريز ولكن هو يقصد انكريز، يعني هي خطأ منهم مطبعي وانا مضطر اكوركت هنا، معلش يعني انا قلت بستخدم الاسئله المتاحه مش نوت يعني I don't have the right ان انا ايه اغيرها، لان اللي هينزل الان فيها الحاجات دي. فانكريز جاما جلوبولينز وانكريز اي اس تي او اي ال تي. طبعا البيليروبين بيعلى لما تكون يا اما حاجه اكستنسيف قوي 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 ومبوظه الليفر فانكشن، دي حاجه محتاجه يعني ميتاستس على مستوى عالي جدا، او لو ضغط على البايل داكت. لكن ما نقدرش نقول دي بيست انديكيتور ليها الليفر ميتاستاسيز. الالبومين انه يوطى برضه دي بتاعت ليفر سيل فيلير ما تدلش على الميتاستاسيس. من اشهر ما يمكن تاثر في البيلياري كاناليكولاي وتفرز ايه الالكالاين فوسفاتيز، يطلع منها يزيد السيرم الكالاين فوسفاتيز مش يقل. فهو معذره هو يعني في الإجابة جاوبها صح إن هي زيادة الألكالاين فوسفاتيز، ولكن هو كاتبها في الأوبشن ديكريز which is يعني لكن الإجابة إن علو الألكالاين فوسفاتيز هو دي very sensitive indicator للليفر ميتاستاسيس. الألبومين ده بيحصل مع مليون حاجة، البيليروبين مع مليون حاجة، مش دليل ميتاستاسيس أبدا. الجلوبولينز انها تزيد الجاما جلوبولينز، انتوا عارفين الالبومين جلوبولين ريشيو بتبقى ريفرسد في الليفر فيلير، فمش انديكيشن للميتاستاسيس. انكريز اي اس تي اند اي ال تي بتوع الهيباتيتس. الميتاستاسيس في الاغلب الافراز بيجي من البيلياري سيلز وكاناليكولاي مع البريشر، وتبص تلاقي يزيد السيرم الكالاين فوسفاتيز معاهم. فدي الاختيار هو للاسف محطوطه في خطا مطبعي عندهم اللي هو ايه ديكريز، هي المفروض دي تبقى انكريز الكالاين فوسفاتيز، والاجابه هتبقى سي اللي هي زياده الالكالاين اي فوسفاتيز. هو ده الايه الانديكيتور الرائع او السنسيتيف لوجود ليفر ميتاستاسيس اللي هي باينه هنا اهوت ايه في الراديولوجي، بتبقى واضحه جدا بكذا طريقه الليفر ميتاستاسيس. ولكن انا لو عندي مثلا كانسر، حد عنده كانسر وبعدين بقيس لقيت السيرم الكالاين فوسفاتيز عالي، مخي يروح على طول على هيباتيك ميتاستاسيس، اعمل الصوره دي الاقي الميتاستاسيس ايه بتنطق ايه قدامي. ونشوف الاسئله القادمه باذن الله.